أهلا بيكم في حلقة جديدة من قناة مع بعضينا. نظبط المقاس على 20 سنتي، نربط كويس، نركب منشار القرص ونبدأ القص. ده موضوع حلقة النهاردة، دليل قص بمسطرة قياس بتحدد عمق القصة للمنشار القرص أو الميتر سو المرعب. نشوف كده المقاس إيه؟ ممتاز، يلا بينا نبدأ مع بعضينا. هنبدأ أول حاجة ناخد مقاسات القاعدة المسطحة لمنشار القرص، ودي طبعا بتختلف من موديل لموديل. نظبط عمق قرص المنشار لنفس عمق الخشبة اللي هنقصها، كونتر 18 مللي، ونقفل زرار الأمان. ونبدأ بقى القص. قطعة عرضها 36 سنتي. هنقص بقى من القطعة دي قطعة طولها 20 سنتي وقطعة بطول 13 سنتي. وهنستعمل السبيد سكوير كدليل للقص. ما تنساش تشوف الحلقة اللي كنا قدمناها عنه قبل كده لو ما كنتش شفتها. على الجزء الباقي بقى هنظبط منشار القرص بطريقة عمودية مظبوطة، ونبدأ ننزل السلاح واحدة واحدة لحد الآخر عشان نعرف مكانه فين بالظبط. ونبدأ بقى نركب سدايب عرض 2 سنتي حوالين منشار القرص عشان تثبته في مكانه. بالغيرة وبمسدس المسامير هنثبت الإطار اللي هيبات فيه المرعب. تمام كده، ممتاز. كده خلصنا الجزء الأول اللي بيبات فيه المنشار. الجزء ده بقى هنقسمه ل3 أجزاء، 9 سنتي هنا و9 سنتي هنا. باستعمال المسطرة الدقيقة حرف تي هيبقى سهل نعمل الخط في مكانه مظبوط. يبقى شوف برضو الحلقة اللي عملناها عنها. كده رسمنا القياسات بتاعتنا، وهنبدأ بقى نقص بالمنشار، وهنحتفظ بالأجزاء اللي هتطلع عشان هنستعملها بعد كده. كل الأدوات والمعدات المستعملة في الفيديو هتلاقوا أسمائها وأماكن الشراء المحتملة أو الروابط في وصف الفيديو. يبقوا بصوا بصة. زي ما احنا عارفين منشار القرص ما بينزلش للآخر في أطراف القص في الحالات اللي زي دي، عشان كده هنكمل القص بمنشار الأركت أو المنشار اليدوي. استعمال بقى منشار الأركت وفي الأجزاء اللي قصيناها من شوية هنقص الشكل ده. وهنحتاج منه قطعتين. المقاسات موجودة اهي، لو تحب تعرفها وقف الفيديو. نبدأ بقى الصنفرة. هنحتاج قطعة خشب صغيرة بالشكل ده، ومعاها ستابة تكون نفس مقاس أو أكبر من مقاس الخشبة اللي شغالين بيها. هنجهز فيها ثقبين بتخيشة لراس المسمار، نحط قطعة الصنفرة ونقفل عليها بالمسامير. دي أفضل صنفرة ممكن تستعملها في صنفرة الأطراف، ولأن الصنفرة مهمة جدا في دليل القص ده بالذات في الأطراف، عشان كده عملت لها أداة الصنفرة البسيطة دي. كده الدليل متصنفر وناعم فله. دول القطعتين اللي قصيناهم، ودي القطعة ال 13 سنتي، ومفروض هتكون الحركة بالشكل ده. عشان كده هنبدأ تثبيت القطعة دي في بعض. هنركب أول قطعة بالشكل ده. زي ما احنا شايفين القصة مستقيمة ونضيفة، ودي ميزة منشار القرص الحقيقية. حتى الجزء التاني القصة ممتازة. ورقة بقى عادية كده ونتنيها على 2، عشان دي مفروض تكون المسافة بين الأجزاء اللي هنركبها جنب بعض. بنحطها بالشكل ده ونبدأ نلزق ونركب الخشبتين دول في بعض. كده هيكون في مسافة مظبوطة تسمح بحركة اللسان بدون ما يكون في بوش أو وسع يحرك أو يلق الدليل بتاعنا. ومع شوية تنعيم كمان هتبقى ممتازة. دي بقى القطعة ال 20 سنتي. مفروض نخلي الخط ده موازي للخط اللي بيظهر منه سلاح المنشار. هنبدأ نحط الغيرة، وباستعمال أي زاوية قايمة هنتأكد من عمودية الجزء اللي هنركبه. دي أهم تركة في الدليل بتاعنا. تمام كده، الحركة سلسة ودقيقة جدا. مطلوب بقى نثبت الجزء المتحرك ده في لسان دليل القص، بحيث لما نفتح الدليل أقدر أقفل ويبقى ثابت معايا. باستعمال شوية بنط مختلفة عملنا شكل المقبض ده. الجزء الصغير ببنطة واسعة بالشكل ده، والشكل النجمة ده بنعمل الأول 5 تخريمات ببنطة وبعدين بنطة واسعة، بيدينا الشكل النهائي ده. هنستعمل مسمار بقى مع صامولة، نربط الصامولة عشان نعرف نرسم حدودها، ونبدأ بالمكدة نفرغ لها مكان تبات فيه.
تمام كده ركبت مظبوط. نقطتين سوبر جلو هتخليها حديد، وبالغيره هنركب الجزء النجمه فوق الجزء الصغير ونقفل عليهم بورده وصاموله. نسيبهم بقى ينشفوا شويه ونبقى نرشه باي لون مميز. هنعمل بقى ثقب في الجزء المتحرك يكون اكبر شويه من مقاس المسمار اللي استعملناه، وطبعا الثقب ده هيكون واصل للسان اللي تحت في مجرى ممتد بطول اللسان بتاعنا. المجرى ده ممكن تعمله بمنشار الاركت او الراوتر حسب المتوفر عندك. نبدا الاول نعمل ثقب في البدايه، وثقب تاني في النهايه، ونوصل بقى ما بين الثقبين دول بالراوتر. وزي ما قلنا قبل كده كل الادوات والمعدات المستعمله في الفيديو هتلاقوا اسمائها واماكن الشراء المحتمله او الروابط في وصف الفيديو. نختار ريشه راوتر للحفر المستقيم، كويسه دي. نركبها بقى في الراوتر ونبدا الحفر. كنا شرحنا قبل كده في فيديو سابق اساسيات الراوتر، قدمنا فيديوهين مميزين عن الراوتر، يا ريت برضه تبقوا تشوفوه. تمام كده جهزنا الجزء المتحرك، وهنركب فيه مسمار وندفي راسه السداسيه بنفس الطريقه اللي عملناها في المقبض. مفيش داعي بقى نكرر الشرح. ممكن بقى نضيف لمسه نعومه اضافيه باستعمال شمع الخشب او الفينش، بيديها نعومه اكتر وافضل. يعني طبقه بسيطه كده هتبقى زي الفل. هنحتاج بقى قطعه اكريليك شفاف وهنرسم عليها الشكل ده ونقصه بمنشار الاركت. هنعمل علامتين متعامدين في الجزء اللي قصيناه ونملاهم بفلوماستر احمر ونمسح الزياده، وبمسمارين صغيرين هنركب الجزء الشفاف في المكان ده. ده كده الدليل اللي عملناه من تحت، ودي كده اصغر مسافه هيقصها الدليل. تقدر طبعا تكبرها او تصغرها بتحكمك في الخشبه اللي من تحت دي، والمسافه دي هي حدودها ما بين حد سلاح القطع في المنشار وبين الدليل الخشبي ده 5 سم و8 مللي بالتحديد، والناحيه الثانيه نفس الشيء. تمام قوي. يبقى كده عرفنا ان العلامه دي هي عند 5 سم و8 مللي بالتحديد. ده متر ورق كان بيتوزع في ايكيا، وتقدر تطبع مسطره او متر على ورقه ما فيهاش اي مشكله يعني. هندخله تحت الجزء المتحرك لحد ما يطابق العلامه بتاعتنا عند 5 سم و8 مللي، ونلزق بقى المتر ده بالدبل فيس او الغيره، وبكده ابقى بتحكم في عمق القصه بدون استعمال مسطره او متر خارجي. نركب بقى المسمار زي ما قلنا في مكانه ونثبته بالسوبر جلو. كده الدليل بتاعنا خلص. انما انا لقيت قطعه الماسوره مع الكوع ده عندي، ممكن اركبها هنا تبقى ماسكه وتحكم اضافي للدليل بتاعنا. حلوه برضو الحته دي. وخلاص كده سهل جدا القص بالمنشار بالدليل ده. اختار القياس واقص. ممتاز. ايه رايكم بقى في الفكره دي؟ طب والله حلوه. وبرضو هستنى تعليقاتكم طبعا، وانتظروا باقي الاجزاء اللي هنكمل فيها كلام عن المرعب منشار القرص. يلا سلام عليكم. صحيح مش هوصيكم بقى على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.